شباب في واحد عم بهدد حبيبتي بصورها، وحبيبتي شو بالنسبة لكم؟ حبيبتنا. عفوا حبيبة اخونا قصدي. وانا هيك قصدي كمان. اليوم يا بروحنا يا بروح، الحقوني يا واطي. يا شباب صلوا على النبي. اللهم صل على النبي. عم تهدد حبيبتنا بصورها؟ قصدي حبيبة اخونا. بدنا نشرب من دمك يا واطي. قبل كل شيء بدي تقول لي منين جبت صورها، ولا تقول لي هي بعثت لك اياهم، هي اشرف من الشرف. اشتريت عندها تليفون، نزلت برنامج ورجعت كل الصور، الشيطان لعب في حالي والله. يا شباب انا قتلته بدي يموت من بين ايدي، فقطع اعصابي قتلوه انتو. يا شباب استنوا بس افرجيكم شغله. شو بدك تفرجينا؟ لا تفكر تخلص من بين ايدينا. شوفوا هي، بتصدقوا انه هددها بصورها؟ شو هاد؟ هي هي؟ يا شباب اول مرة بشوف صورتها والله. يا شباب. baby طمني، قدرت تحذف الصور؟ عم حس حالي عم اخسر جمالي من خوفي.